ورجعنا لكم بعد الفاصل، وزي ما شفنا في الفاصل بتاعنا شفنا بعض أغلفة الكتاب المبدعين. معانا فقرة النهاردة تاني فقرة، تلات شعراء خدوا الكتابة والشعر إحساس ليهم بيخرجوا فيه كل طاقة السلبية اللي بتحصل لهم. هنبدأ بيهم ونبدأ بالشاعر كرولوس عادل. ازيك يا كرولوس؟ أخبارك إيه؟ الحمد لله. والشاعر هشام البنا، فرج البنا. الحمد لله. والشاعرة إحسان. ازيك يا حسين؟ الحمد لله تمام. دايما رب. نبدا بكرولوس. كرولوس، انت ازاي اكتشفت موهبه الشعر عندك؟ انا بدات كتابه من 2015 بعد وفاه والدتي، فاي حد بتحصل عنده ظروف وكده فبيبدا اللي هو يكتب عنها. فانا بدات بان انا اكتب عنها وان انا اكتب زي خواطر. فبالتالي بعد كده بقى مع القراءه مع التشجيع اللي حواليا بدات اكتب. انت بدات من هنا؟ دي في البدايه. انت كنت كان عندك كام سنه؟ كان عندي يعني 18 سنة. بدأت تكتب؟ بالك قد ايه بتكتب؟ بقالي 6 سنين ما شاء الله. فرج، انت من ابناء البحيرة، بدأت الشعر ازاي او اخترت الشعر ليه؟ والله يعني هي حاجة فطرية. يعني من ايام مدرسة، حفلات، كنت منظم حفلات الإذاعة الكلام ده. في ابتدائي ولا اعدادي ولا ثانوي؟ لا، في من ابتدائي. من ابتدائي. كان عندك كام سنة لما بدأت الشعر؟ كان عندي 15 سنة، بكتب بقالي 11 سنة تقريبا. ما شاء الله فرق. متمكن، انت وصلت دلوقتي مرحلة انك متمكن في الشعر. يعني حتة التمكن دي يعني انا ما اقدرش اقول على نفسي متمكن. الناس هم اللي يقولوا. يعني انا من وجهة نظري الشعر اللي هو يعني عايز يمشي صح هيعيش ويموت بيتعلم. جميل جدا، كويس، التواضع جميل جدا. احسان، بدأت الشعر ازاي واخترت الشعر ليه؟ هو انا كنت بلقي من وانا في ابتدائي، برضه كنت بطلع مسابقات كتيرة وحفلات. بكتب من حوالي 4 شهور، كتبت حوالي 9 قصايد، وكتبت قصة الخروج من القبر، لكن الإلقاء عندي من زمان يعني. من هنا بقى، دي بقالك قد ايه تكتب شعر؟ بقالي حوالي 4 شهور. 4 شهور بدأ. انت كام سنة؟ 15 و4 شهور. يعني انت اول ما بدأت 15 سنة بدأت كتابة. بالظبط. متوقعه توصلي لفين في الشعر؟ لا، متوقع اوصل لمرحله، انا مش يعني حتى امولي يعني حتى املي في ربنا. ايه بس كل احلامي فوق. اكيد طبعا، عشان لو ما وصلتش لفوق قوي يعني اوصل لدرجه اقل بشويه تبقى برضو حققتي جزء من حلمك. برضو يعني في ناس كتير قوي مستنييني ان انا اقع بالظبط كده، فان شاء الله هكمل يعني. جميل جدا. نرجع تاني لكرولوس. محضر قصيده يا كرولوس؟ انا محضر قصيده عن الام. هي بتتكلم عن يعني في شباب بيبقوا قريبين جدا من اهاليهم، فبالتالي اصحابهم بيشوفوهم اللي هو يقولوا عليه ابن امه او روحه متعلقه بامه كده. فابدا فيها؟ اتفضل ابدا. تمام، معاك المايك اهو. تحب تخلعه؟ قول. انا الواد اللي ياما زمان قالوا عليه ده روح امه، تملي ايده في ايديها وهي في حضنها الضم. سمعت كلامهم مستغرب وقلت ازاي يعني روح امي بعد ما بقيت زي الشحر يقولوا ان امي تحضني؟ فروحت على امي قلت لها انا يا امي كبرت خلاص، سيبيني اعيشها على راحتي. ضحكتي عليا كل الناس، انا ادرى بمصلحتي. كبرت يا واد وجاي دلوقتي هتسيبني؟ وانا اللي قلت يوم ما اتعب هسيب الكل واتعكز على ابني. كبرت يا واد. سلام يا امي، كفايه كلام، صحابي عاوزيني على القهوه، وانت شويه تبقي تمام والعيشه كمان تكون سهله. سهرت الليله مع اصحابي والضحكه تجيب اخر الشارع، والعمر بيجري وبيسارع، وايام بتعدي في يوم ورا يوم، وامي امي بتتعب وتشيل في هموم. برجع ليها في اخر الليل الاقيها بتسهر تدعيلي، اديله يا رب اللي اتمناه، اسند ظهره وكون وياه، وان كان على زعلي فانا مسامحاه، خليك بس يا رب معاه، وان يبعد عنك تناديله، خد من فرحتي واديله، وان يضعف مره ارجوك قوي، ابني يا رب ده انا روحي فيه. ورجعت الليله يا ناس مبسوط كالعاده، برمي النظره على امي، ببص بطرف عيني عشان تلمح عينيا فما لقيتهاش. راحت أمي وراحت كل حياتي الحلوة، كانت أمي بتشبه غنوة لبنت جميلة في راديو قديم، أو مثلا تشبه التراك
غنت شادية زملة حليم ضحكتها ضحكتها كانت هي الجنة اللي اتمنى كتير يدخلها وعيونها وعيونها تشبه لجواهر اللي يشوفها يموت وينولها روحوا قولولها روحوا قولولها انها وحشاني وحشني كلامها وخوفها عليا وحشني وحشني يا أمي الحزن الضم يا ريتني يا ريتني فضلت يا ناس روح أمي علشان الليلة في وقت الحزن سيب الكل وتيجي تحضني. جميل جدا ما شاء الله. ربنا يخلي لك والدتك ويخلينا والدتنا كلنا وامهاتنا كلنا. ابدعت يعني كلمه قليله جدا ان اقولها لك. نرجع تاني لاحسان يقول لك تاني فرق 11. احسان لما حد رقص انت ايه؟ هتسمعها دلوقتي. اسمها ايه طيب؟ يحاسبني على الضحكه. ايه؟ يحاسبني على الضحكه. يحاسبني؟ يحاسبني على الضحكه. اسمي كده غريب شويه. اتفضلي يا احسان. يا حاسدني على الضحكة وفي وشي بتخبي رب القلوب عالم بداري في قلبي بضحك ومن تعب اتعودت ما اتكلمش ضحكي يبان على الوش ولكنه من غلبي يا حاسدني على الضحكة مين من الهموم خالي وحياة حبايبك روح وسيبنا انا في حالي خليك في موالك وانا ليا موالي يعلم بحال الله مش كل ضحك في عيني يبقى الفرح معناه صوت ضحكتي العالي ده مخبي مليون ورا منه مية دمع وقلوب كتير جنبي ولا حاسة ولا سمع وسكوتي مش قوة ولا كبر ولا تبرير ده لاني من جوه بصرخ بقالي كتير بسكت عشان عشمان يمر بيا الحال بسكت عشان عارف مش كل شيء يتقال بسكت عشان عشمان يمر بيا الحال بسكت عشان عارف مش كل شيء يتقال مين في الحياة مرتاح مين فيها ما بيبكيش كنت بهدي عشان المركب بيا تعدي بس هي برضو ما بتعديش بس هي برضو ما بتعديش دنيا وشالت فيا وحطت اخدت مني الحلو وحلفت انها تاخد وما تديش شفت عيوني وهي بتضحك واما بتبكي ما بتشوفنيش عشت سنين من عمري بداري رافض حتى ابان مهموم بضحك غصب عني وقلبي مليان كله وجع بالكون احساس انك عايش بين الناس مظلوم احساس مؤلم عامل زي وجع بيعلم جوه الروح جرحوا فيا كتير وانا اصلا اكتر واحد دقت جروح مش من طبعي نحكي وابوح والله اوصف حالي واحوالي سايب كل الخلق في حالهم بس يا ريت يسيبوني في حالي بس يا ريت يسيبوني في حالي. احسنتي جدا يا احسان. محضره قصه ثانيه اتفضلي. كان حنين بس عصب قلبه طيب بس دبش كان قلبي مربوط بقلبه زي ما تقولوا الكلبش كان جدع لكن غريب والنصيب بيفضل نصيب ايد بتمسك ايد تسيب ومن مسك حاجة وما سابهاش سبته مرة اتنين تلاتة قلت يمكن ينسى طبعه كنت من حبه وغبائي للأسف خاتم في صبعه ما تروحيش لفلانة حاضر اقطع علاقتك معاها كنت بخسر ناس عشانه وكان مدخلني في متاهة كنت بعمل ألف حاجة خارجة عن ايده وإرادتي قلبي طيب كان مقامي يجي موت بالخوف فوطي كنت صبرة ومش مكبرة ومش بعاتب فيه وعنده زي ما يكون حب واحدة زلها وشغلها عنده كان يهدي كيان طموحي كنت أنا في ظهره وبسنده كنت جنبه بكل شدة مستعد أعمل كتير ايوه حبيته بضمير بس كان انسان اناني
حد مش زي اللي شفته لما كنا في البداية، حد أصلا مش موجود معايا، حد مش خايف عليا، حد مش مهتم بيا، حتى لو وجوده في حياته زي ما يكون سد خان. هو مش حاسس بدوري، فكنت مش حاسة بوجوده، كان بيحتاجني في حياته وقت ما بيسمح له موده، كان بيحتاجني في حياته وقت ما بيسمح له موده. أحسنتي جدا يا حسين. فرج اتفضل، هتسمينا قصيدتي يا فرج. سيبيني احكي. اتفضل هنسيبك. حاضر اتفضل. هي اللي هتسيبني احكي. ماشي احنا مسافر مسافر مسافر، واحده من ضمة بشر جحدين. مسافر شنطتي قلبي وخارج منها بني ادمين، مره تود مره تعيب، مره تشد مره تسيب، ومره وداع، وانا مسافر بضحكه زيف ووشي غريب موش مني. بطبتي لسه مستني مزاد من حب ناس بايعين، يزيدوا في القلوب اوهام، يفوت من عمري ناس شارين، لكني خلاص خلاص هنسى ان اعيش بيك. انا وارد بلاد الظلم لكن قلبي عدل فيك، غريب الروح وشفتك ام، وكل الشعر كان ليكي يا روح صافيه، يا روح صافيه لسنين حافيه، يدوب الوزن في حضورك وعينك في القصيد قافيه، قابلها نص لغيابك. سيبيني احكي، سيبيني اغير القصه، سيبيني ابدل المكتوب كلام ليكي بكلام عنك. كان ذنب قلبي لما حب اعمى، اعمى انه شاف الامان منك، كان قلبي غشيم يوم ما اخترتك، حبيتك بنتي ومش مني، ولسوء الحظ وشيب سني ادوني الجايزه على خسارتك. فضلتك ليه، فضلتك ليه دونا عن كل بنات حواء؟ كان فين عقلي؟ اخترت ازاي ابقى ضحيه؟ طفين دعوات الفجريه، قلتي يا رب هبقاله صاحبك جدع ام عياله، وكمان بنته وكره عينه، لو سابوا الناس انا دايماله. قوينا يا رب على الدنيا علشان الحب اللي في قلبه يستاهل ان ابقى حلاله. فضلتك ليه؟ كل ده كان كده، كل ده تمثيل، لسه سامع صوت يومها كنت ارد واقول امين، هي دي بنت روحي ورد على قلبي العليل. كنت طايش، كنت طيب، كنت ببعد من قريب، كنت بجري براءتي، عيل شفى غيرهم قالي طيب، كل جرح تشوفه عينها كان بينبض حب سكن غيمه ظهرت فوق سنينها. هي مشيت ثم قالت كان ظالمني ظلم بين، جرحي برضه ما كانش هين، كان بيهتم بطفوله، كان يغير على عيني تبكي، كان فهمني قبل ما اشكي، كان يقول لي تملي لبسك مره شعرك مره ريحتك، كان حابب دور البطوله. بس انا بمشي واخرج عادي واسهر عادي صحبه بحسن نيه، ايوه انا البنت الشقيه عايشه حره وسط اهلي، يجي هو باسم حبه يقتل الانثى اللي فيا. مستحيل مستحيل ان ابقى ليكي، مستحيل الظلم ده يبقى عادل، يبقى ماسك، يبقى حاضن شوك ايديكي، بعدي عنك كان لي نعمه، كفر قربه وكذب منهم. انا ظلم بريء من افعالهم، انا ظلم الخام ما يبكي عيوني، ظالم بالود وطيب نيه، ظالم بالشوق والحنية، فبقيت ظالم درجة فرعون. خلتني الدنيا غريب عنكم، بتقول والطيب والطيب، لكن ملعون، ملعون الدنيا بحذافيرها، ملعون البنت بضفايرها، ملعون قلبي اللي مخليني ما شفتش ولا حبيت غيرها. فضلتك ليه؟ خرج وجه كلمة شكر للناس اللي وقفوا معاك وصندوقك وجمهورك متابعينك. يعني انا حابب اشكر يعني في المقام الاول والدتي طبعا، يعني ست الكل، يعني هي الدافع والامل والحافز والسند وكل حاجه. يعني بالنسبه للشباب اللي يعني لسه بتبدا، يعني ما تيأسوش، ما تقفوش، ما فيش سكه مش صعبه، يعني هتقعوا هتكملوا تاني، يعني سكه النجاح، بس يعني النجاح يعني يستاهل التعب، صدقوني والله العظيم. جميل جدا فرج، اتكلم عندي كده. نعم اتفضل. هي أول قصيدة؟ بسرعة دقيقة. تمام. هي قصيدة عن الفراق، فبقول سبتيني وقابلت كتير من بعد كمان، اخترتي منهم واحد مش شبهي يحقق وياكي وعد زمان. كلها كم يوم؟ كلها كم يوم وهشوفك وياه، والكدر الخاين يا حبيبتي
يلقط لك كم صورة معاه مبسوطة وياه. جاوبيني بصراحة، هو أنا إيه أعظم عندي غير إني أشوفك مرتاحة وتحكي قدامه، تحكي قدامه قولي له إنك قبله عمرك ما في ليلة حسيتي براحة ونسيني. اوعاكي في يوم وإنتي معاه، اوعاكي في يوم وإنتي معاه تفتكريني، وإن جيت على بالك يوم تحكي فبلاش بلاش وقتها يتقال اسمي، اختصري ساعتها اللي ما بيننا واحكيه يا حبيبتي في كام كلمة، وقولي له إن أنا وقت فراقنا كنت بموت وإنتي بتبتسمي، كان ناقص وقتها يا حبيبتي أحفر لك اسمك على جسمي. ونسألك وقتها على سيرتي قولوا ان انت كرهتيني ونسيتي والله كمان اسمي، واديله كلام اديله اوهام. كل الصور اللي انا شفتك فيها فيه كذبه في عينك بتخبيها، كل اللي شافوك هناك جنبه قالولك انك مش شبهه، دبلته مش لايقه على ايديكي، فرحته مش باينه على عينيكي، والحضن اللي بيحضنهولك بارد طبعا مش حساه. مبسوطه وياه فستان الليل اللي لبستيه اهو بصتك حبه ورمتيه، واليوم اللي خرجتي معاه فيه كل اللي قبلك فكرك بيا. يا اسكندريه البحر ساعتها بدا يزعل، والسيما قالت لك هي كمان مش هو مش نفس الشخص اللي جيتي معاه مره زمان ودخلت سوا جوه، والمطره قالت